السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم سدد خطانا إلى ما تحب وترضى. موضوعنا اليوم هو موضوع مهم لأن كل الناس تعاني منه موسميا، ألا وهو السعال. الكل يعرف ما هو السعال أو الكحة، منها ما هو مزمن ومنها ما هو شديد إلى درجة التقيؤ وانقطاع النفس. لذلك حاولنا أن نجمع أهم العلاجات الطبيعية البيتية التي يمكن أن تكون حتى أكثر فاعلية من أدوية الصيدليات. لذلك سوف نحاول أن نذكرها بالترتيب. الجذر الخطمي يعد من الأعشاب المستخدمة لعلاج الكحة والتهاب الحلق، لأنه يساعد على التخفيف من التهيج لاحتوائه على الصمغ، ويتم استخدامه بوضعه داخل الماء الساخن والانتظار حتى يخرج الصمغ الموجود داخله ثم شربه. الزعتر يعرف الزعتر باستخدامه لعلاج السعال والتهاب الحلق والتهاب الشعب الهوائية لاحتوائه على خصائص مضادة للأكسدة ومركبات الفلافونويد، وذلك بنقع ملعقتين صغيرتين من الزعتر المجفف في كوب من الماء الساخن لمدة 10 دقائق ثم يشرب، ولا ينصح شرب الماء بعده لأن الحالة ستسوء. لحاء الدردار يحتوي لحاء الدردار على الصمغ الذي يقلل من الكحة، كما يساعد على تهدئة التهاب الحلق، ويستخدم بإضافة ملعقة صغيرة من عشبة لحاء الدردار المجففة أو الخضراء إلى كوب من الماء الساخن ونقعه لمدة 10 دقائق ثم شربه. مستخلص الجيرانيوم يستخدم في علاج الكحة والبرد والتهاب الشعب الهوائية، حيث يمكن إضافة القليل من زيت الجيرانيوم العطري لجهاز ترطيب الهواء، ولكن هناك ملاحظة صغيرة، إذ هناك بعض الأشخاص يعانون من حساسية تجاه هذه العشبة، لذلك عليهم توخي الحذر عند استخدامها. شاي بالعسل يحتوي الشاي بالعسل على خصائص طبيعية مضادة للبكتيريا، وبالتالي يساعد على التخفيف من حدة السعال، ويتم تناوله بغلي الشاي وإضافة ملعقة صغيرة من العسل ويشرب ساخنا. وكتحذير بسيط، لا يعطى الشاي بالعسل للأطفال الذين تقل أعمارهم عن السنة الواحدة. الزنجبيل من أبرز ميزات الزنجبيل أنه يحتوي على خصائص مضادة للالتهابات، لذلك فهو يساعد على الحد من السعال الجاف وإرخاء الشعب الهوائية، كما أنه يخفف من الأعراض المرافقة للكحة مثل الألم والغثيان. ويتم تناوله بوضع بعض شرائح الزنجبيل الطازج أو الجاف بعد طحنه مع القليل من العسل وعصير الليمون في كوب من الماء الساخن ثم يشرب. البروميلين هو إنزيم يمتلك خصائص مضادة للالتهابات، موجود في بعض الأطعمة والمشروبات مثل الأناناس، لذلك ينصح بتناول هذه الأطعمة والمشروبات بكثرة أثناء الإصابة بالسعال. الكركم بالحليب، وذلك بإضافة ملعقة صغيرة من مطحون الكركم إلى كوب حليب دافئ وشربه مرة واحدة في اليوم، كما ويمكن إضافة العسل إليه، فهو يرطب الحلق ويقلل التهيج، يخفف احتقان الصدر ويطرد البلغم، يحارب ويقتل البكتيريا المسببة للكحة. اللبان الذكر يحتوي زيت لبان الذكر، وهو عبارة عن مادة صمغية يفرزها جذر شجرة اللبان على مكونات أساسية وخصائص مضادة للالتهابات، مما يجعله علاجاً للكحة الشديدة والبلغم. النعناع إن مادة المينثول المستخرجة من أوراق النعناع تساعد في تهدئة الحلق وتعمل على إرخاء العضلات المتواجدة
في القصبات الهوائية، مما يعمل على تحسين التنفس، ويمكن استخدامه من خلال شرب شاي النعناع، إضافة 8 قطرات من زيت النعناع إلى كوب من الماء المغلي واستنشاق ذلك البخار. دهن منطقة الصدر بزيت النعناع. أوراق الجوافة. يمكن شرب شاي أوراق الجوافة لأنها غنية بخصائص مضادة للبكتيريا والفيتامين سي. اللفت. يعد الشراب المستخرج من نقع السكر داخل لفتة مخرومة أو محفورة من الداخل لليلة كاملة من أهم العلاجات ذات السحر الخاص في تهدئة السعال وعلاجه. كما ويمكن علاج السعال بشرب ماء أو شاي أحد هذه المواد: القرفة، البصل، الثوم، الفلفل الأسود، البقدونس، الحلبة، إكليل الجبل، اللافندر، الأوريغانو والأوكاليبتوس. وفي الأخير، إذا قمت بكل هذه الخطوات ولم تنفع معك، حينها يجب زيارة الطبيب، لأن المشكل قد لا يكون مجرد سعال. في أمان الله.